هلا شلونكم؟ اليوم جايكم فيديو جديد ورجعتم ليان ويانا واهلا وسهلا بيه. اشتاقت لكم اني هوايه. الحقيقه ليان احنا نريد نوضح للاحبه اليوم احنا ايش راح نسوي بالضبط. قدرين تشرحي لهم؟ اليوم راح نصمم الحمام اللي موجود بالطابق الاول اللي بجانب غرف النوم، وراح نصممها من محل ايكيا موجودة بكل العالم، حتى بالوطن العربي موجودة، واثاثها حلوة مناسبة ورخيصة. اذا خليكم ويانا وخلينا ننتقل للكمبيوتر ناخذكم جولة حول التصميم ونروح نتسوق سوا من ايكيا. يلا هلا وشلونكم؟ رجعنا لكم من جديد وراح اخذكم بجولة حول التصميم. التصميم طبعا والاثاث موجود كله بايكيا، وراح اشوفكم بعد شوية. راح نتسوق سوا عن طريق الانترنت وراح نشوف ايش قد راح يكلف هذا الحمام يعني بكل تفاصيله. طبعا بالحقيقة انا عجبني موديل خلينا نقول حوض الغسيل المغسلة متكون من جزئين ومتصل بالنص. حقيقة فشي رائع، يعني انه شخص ممكن يخلي هنا مناشف وبنفس الوقت انه عندنا حوضين يكفي، يعني ايضا للعائلة الكبيرة ايضا يعوض كثير. طبعا الاكسسوارات ايضا موجودة. عندنا مرآتين موجودة وايضا اضاءة فوق كل مرآة، فهذا يوفر الضوء للمنطقة بكاملها. دوش كابينة أيضا بسيطة وسعرها مناسب، ممكن الجميع أن يعني خلينا نقول أن ممكن أن يشتريها. بنفس الوقت عندنا هذه البرشينر اللي هي ستارة معدنية تصير، أو مرات تجي خشب هم حلو شكلها ولونها. موجود أيضا بإيكيا، موجودة كل هذه التفاصيل والأمور. حلوة ما تاخذ رطوبة، يعني لا تستخدمون الستائر اللي هي قماش، يعني لا أنا ما أفضلها، ما أفضلها. طبعا حقيقة التواليت بإيكيا ماكو تواليتات، فما حبيت أمزج الأمور، يعني إنه مثلا أشوف التواليت قد سعرها بالخارج، ولكن أنا راح أترك لكم هذا الموضوع أسعار لأن تختلف التواليتات من شركة إلى شركة أخرى. وبالمناسبة إحنا اليوم مصورين أيضا بيوم 7/8/2021، فما أعرف الأسعار إذا أحد شاف الفيديو في وقت لاحق او بعد سنه، ما اعرف يعني الاسعار شنو راح يصير، بس انا اتكلم بالوقت الحالي قد اسعار ايكيا بالوقت الحالي. طبعا هذه ايضا من ايكيا اللي هي الرول مال التواليت، وايضا هذه اللي تشوفوها بالزاويه اللي هي الفرشاة التنظيف. بالنسبه للسيراميك اللي استخدمته من شركه اسمها سفينكس هي شركه جدا عظيمه، لان المنتجات مالتها دائما تكون سهلة التنظيف. يعني إذا عندكم السيراميك العادي إنه يأخذ 70% من الكيلز، فهذا مقللينه إلى 40 أو 30%. يعني بوقتها حتى من التقيت ويا الوكيل كلمت وياه شنو مميزاته، فشي يعني خرافي اللي عندهم حقيقة. بس أبو ليليان عندي سؤال. نعم. هذا السيراميك هو سيراميك أصلي؟ نعم. نعم. زين، إذا واحد السيراميك الأصلي طبعا يكون غالي. نعم. إذا واحد يريد يستخدم الرخيص، فأكو منتج يشبه السيراميك ويشبه الخشب بس هو خاص للحمامات. أكو منتجات يعني تشبه الأصلية رهيبة. يعني بس حتى تكون مناسبة للناس اللي دخلها محدود تقدر تشتري بهاي الأسعار، أسعار مناسبة جدا. وأكو من عندها للمطابخ، وأكو من عندها للحمامات، أكو من عندها تشبه الكاشي أو الخشب أو الفرفوري. فيعني بس أبو ليليان هو مستخدم لكم حاليا السيراميك الأصلي بالضبط. اما حقيقه هو هذا النوع، يعني حتى هذا شكله، هو هذا السيراميك هذا شكله موجود حتى بكل خلينا نقول محلات شو اسمه مواد الخام ومحلات الانشائيه. يعني الشخص مو الا ياخذ هذه، بس انا جبتها يعني اعطيكم كمعلومه انه هاي شركه سفينكس، لانه انا حقيقه قلت لكم انه انا في حينها التقيت بالوكيل وتكلمت وياه، فهاي على مود معلومه لكم بالمستقبل للشخص اللي فعلا يحب ان يسوي شيء البيت. بالنسبه للارضيه نفس الشيء اللي هم من سفينكس، يكون هذا حجر بس الطبعه مالته تكون مثل المرمر، لانه حتى ما يزلق.
لان الحمام ما يصير يكون يعني يكون مرمر اصلي، ملس الارضيه مالته، لان ملسه، لانه خطر يعني رطوبه وماء وكذا، فممكن الشخص ان يوقع. يعني بيه نوع من الخشونه، حتى الشخص اذا يعني وقع مي على الارضيه ما يقدر يزلق. بالضبط. فشويه اكو خشونه تصير. وشكله حلو وشكله مناسب، وايضا بالتنظيف، يعني مو انه خشونه انه بالمعنى تصوروها، لا، وانما انه هو ما خالي له الطبقه اللي هي يعني بحيث انه خلينا نقول انه الشخص ممكن ان يزحلق عليه او يعني تصير فد مشكله، لا، هو خاص للارضيات. وعندي معلومه همين، اكو هوايه نساء بالتنظيف لما يبدون ينظفون الارضيات يستخدمون القاصر. القاصر من نوع يخلي يعني المنتج أملس، يكون يزلق، يكون بمرور الزمن اللي يظل يزلق يصير كلش ناعم. فالأفضل إنه ما واحدة تستخدم القاصر لتنظيف الأرضيات حتى يبقى المنتج خشن. يعني هو حتى اكو كثير من المواد الخاصه، يعني حتى للكاشي هذا، يعني كل المحلات ورخيصه مناسبه اسعارها جدا. اكو هوايه مواد هي خاصه للتنظيف هذه يعني مو منتج واحد يعني قاصر واستخدمها لكل شيء، لا، لازم يعني لا. لازم كل شيء له منتج معين للتنظيف. القاصر هو اصلا مضر للصحه حتى للتنفس. صحيح، هذا شيء صحيح. على العموم خلينا ننتقل همين نروح نشوف نتسوق من ايكيا عن طريق النت. بس ابو ليليان اريد اقول شيء ما وضحت للناس، انه بالنسبه للادراج انت ضفت لهم بالنسبه حقيقه بالنسبه للموديل، انا الموديل الاصلي راح تشوفوه بعد شويه انه هو متكون من درجين، يعني درجين من الجانب اليمين ودرجين من الجانب اليسار، يعني كل حوض بدرجين، ولكن انا غيرته وعملت 3 ادراج، لان دائما ال3 ادراج حقيقه يكون شكلها اجمل، يعني حتى كالناظر تكون اجمل وبها حركه اكثر. العدد الفردي يعني بعض الامور يكون اجمل حلو، وهو خلاه يعني اللي العوائل الكبيره يعني تكون مناسبه، وبنفس الوقت ايكيا تقدر تقول لهم مثلا اريد يعني اكبر، اريد اضيف درج او اشيل درج. يعني هي شركه متعاونه بالاساس، فاللي يريد يقلل اللي يريد يكثر، فهي متعاونه جدا. طبعا مناسبة شغله مهمه، يعني انا هسه راح ادخل وياكم على النت وراح نسوق ونشوف ايش قد راح يكون اسعاره. هم حتى هسه حتى البارحه يعني دخلت على صفحتهم ايضا بالضبط، واضعين طريقه التركيب، يعني كيف انه تركبها. يعني احنا مسبقا كنا ناخذها باوراق، وعن طريق الاوراق نشوف شلون تتركب والى اخره، وهذه ولا بالنسبه لي مو مشكله، يعني معروفه عندي، ولكن للناس اللي ما عندها خبره بهذه الامور، فخلوا يعني خالين فيديو انه حتى كيفيه التركيب، وهذا الشيء عظيم حقيقه، يعني الناس حتى تفهم، حتى لا ترتكب اخطاء. هي شركه متعاونه جدا جدا, جداً. ولهذا الناس دائما تحب تاخذ من عندهم. بالضبط. هم يعني عندهم اكو ذكاء عندهم بالتسويق. على العموم راح ننتقل وياكم مباشره للنت، وراح نشوف ايش قد راح يصير تكلفه هذا الموديل ويا الدوش كابينه والاكسسوار اللي موجود. مثل ما تشوفون هنا، هذا هو الموديل قدامكم، ديزاين الكامل، شوفوا ويا مرآتين والاضاءه او احتمال اضاءه تكون خلينا نقول تشتريها موجوده عندهم. خلينا نشوف هنا، نشوف هذا حتى طريقه التركيب مخليهم شلون تركبها وشلون تسوي التصميم، وحتى يعني حتى ام العائل يعني ست البيت تقدر هي بنفسها تسويه بالضبط، شلون تركبها وشلون. سهل. وهذه قياساته، هو يعني هو منطيه اللي هو 1.64 ب 65 سنتيمتر، يعني مناسب وحقيقه حلو نازك والوانه حلوه. شوفوا هنا خالين جرارتين كل واحد بيهم. بس ابو ليليان عندي سؤال همين. يعني هسه مثلا احنا يعني القياسات، او مثلا اذا يكبرون الجراره او يصغروها او يكثروها،
هسه هم عرفوا، بس بالنسبة للألوان هم واحد يقدر يقول لهم أنا أريد هذا اللون مثلا إذا ما موجود عندهم؟ انا اعتقد انه انا حسب معرفتي يعني انه تقدرين تختارين الالوان لان هم عندهم هذه ثوابت يعني عندهم جاهزه يعني الأبيض والخشب والأسود هم دائما عندهم مقطعه وجاهزه يعني مثلا او حتى مرات اذا كلش تضطر الامور اعتقد انه يقدرون حتى يسوي لك اياها عندهم في داخل ايكيا انه يقص لك اياها ويسوي لك اياها. بس اللون إذا مثلا واحد يريده أخضر مثلا ما اعرف يقدر اعتقد يقدر يتفاهم وياهم وهم يقولوا له اذا موجود عندهم اللون فبالتاكيد راح أنتم إذا حابين تعرفون هاي المعلومة بس كتبوا لنا وإحنا نقدر بالضبط نروح الإيكيا نقدر نروح لإيكيا ونسألهم. ونستفسر معهم، أو أنتم إذا حابين تستفسرون مباشرة. طبعا بالمناسبة مثل ما تشوفون هو يقول لك هنا أنا مثلا هذا الحمام أو هذه الأثاث قطعة الأثاث متكونة من 15 قطعة وهذا الإيك اللي موجود هو الباترون مالت اللون اللي هو الإيك الأبيض. الإيك هو نوع من أنواع الأخشاب بالضبط يسموه إيك. ومنطي القياسات مالت هذا هنا طبعا سعره هنا 417 يعني يقول 418 96 هاي يعني لعبة الأسعار 417 يورو بالضبط. فهذا كله تشوفونه ب 417 يورو ويا المغاسل ويا هذا يعني أعتقد فد شيء مناسب جدا والمراية والكابينة يعني بالضبط. سعرها مناسب جدا. هسه هذا راح نضيفه احنا هنا حتى نعرف بعدين ايش قد راح تصير الكلف البقية. ف نرجع نشوف التالي اللي هي هذه اللي مال تواليتي شوفنا كم قبل شوية حلوة كلش. أيضا نقدر هاي سعرها 4 يورو 5 يورو تقريبا يعني سعرها مناسب جدا وحتى حلوة لأنه مثل ما تشوفون إنه يعني ما تشوف برغي أكو هي باعتبار قطعتين قطعة بالضبط. تضربها على الحائط وبعدين تجي هاي تثبت عليها تكبسها كبس بالضبط. نجي احنا هذه مال التواليت هاي بديعة ونظيفة تتعلق شوفوا هذه شلون حلوة انه تتعلق نظيفة فوق يعني ما تبقى بالارض ولكن تكون معلقة حتى بالتنظيف تكون اسهل. وهذه مثل تشوفون سعرها 8 يورو قام راح نضيفها هنا. نجي نشوف هذه اللي هي بالمغسلة مثل ما شوفتكم الاكسسوارات الصابون السائل شوفوا هذا مال الصابون السائل شوفوا هاي الالوان الموجودة شوفوا يقول لك اكو لون اسود واكو لون اخضر واكو لون يعني وردي هذه الألوان المتوفرة عندهم يعني يقدر الإنسان أيضا يختار. أنا اختاريت هذا اللون بالنسبة لي. سعرها مثل ما قلنا 5 يورو راح نضيفها أيضا. ونجي نرجع نشوف شنو بعد عندنا هذه أيضا اللي هي مال فرش الأسنان أيضا نفس الموديل ونفس الألوان الموجودة نفس الديزاين أيضا السيراميك هو ست يصير سعرها 4 يورو أيضا راح نضيفها. ونيجي أيضا عندنا هذه مال الحمام مال المناشف لما واحد يريد يعلقها فأيضا سعرها 5 يورو. وهاي بالمناسبة همين من قطعتين قطعة تثبت على الحائط وبعدين القطعة الثانية تكبس عليها. راح نضيفها. طبعا هنا عندنا أيضا الدوش كابينة. الدوش كابينة هذه اللي هي سعرها ما يقارب 397 يعني تقريبا 400. طبعا السعر هذا تقريبا مناسب ممكن تلقون أرخص ممكن تلقون أغلى خارج إيكيا ولكن أنا شفت هذه أجمل شيء وأيضا أكثر سعر مناسب. أما بالنسبة لي الدوش الموجود خلينا نقول بالداخل لأنها بس الكابينة فطبعا أكو هنا أنواع من الدوش ممكن تستخدموه أيضا أكو أسعار بيه رخيصة أكو أسعار غالية ولكن أنا حقيقة هذا اللي عجبني الموديل فأيضا راح أضيفه. نقول له هذا زين. هسه خلينا نشوف وش قد صارت الكلف عندنا هنا يعني الكلفة كلها 1000 تقريبا تصير 1000 يورو يعني نقول ويا الكاشي إذا أخذنا السيراميك الأرضية يعني يطلع تقريبا ب1500 تقريبا 2000 يورو كامل ويا التواليت راح يكون كحمام جاهز كامل مؤثث حديث
نازك. أعتقد سعر مناسب بالنسبة للباقي. وطبعا للناس اللي تشوف هاي الكلفة كبيرة، تقدر أصلا أكو أشياء تستغني عنها، وأكو بالضبط. أشياء مثلا يقللوها. تكون يعني إيكيا قلت هي شركة متعاونة جدا جدا، فتقدرون أكيد تحصلوها بأرخص من هيك. فمثل ما قلت يعني الحقيقة يعني اكو امور مثل ما قالتم اليوم ممكن نستغني عنها، ممكن يعني ناخذها من غير مكان، يعني مثلا دوش كابينة مثلا ممكن هذا. بس انا لما قلت اليوم نسوي من ايكيا على مود اشوفكم ايش كذا راح تكون الكلفة من ايكيا. هي إيكيا نفسها عندهم مثلا هاي اللي فرشة تنظيف التواليت، عندهم يعني بلاستيك وتكون رخيصة جدا، يعني حتى توصل إلى إيرو أو إيروين. بالضبط اكو بلاستيك فيعني فعلا. يعني تقدر واحد يقدر يشتري هاي البلاستيك، إلى أن يبدي شوي شوي يجمع ويشتري هاي اللي اكيد موجودة هسه اكيد اكيد. بالتصميم. احنا وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى ان الفيديو يعجبكم، اتمنى انه استفاديتوا من عنده. و انا اليوم راح نترككم على مود تشوفون الصور التوضيحية. يلا نشوفكم الاسبوع الجاي ونلتقيكم على خير. وانتظروني بتصميمي الخاص للبيت. اوكي باي باي. باي باي.